يابا، السلام عليكم، نحييكم ونقول لكم البارحة شفت بالمنام فد رؤية لو حلم غريب، بس المهم انا كنت متغطي. شفت ابو كراعين. راح يقولوا لي منو هذا ابو كراعين؟ يا ابو كراعين نسيتوه؟ هذا الامير ابن الامير ابن مدمنه عمليات التجميل، نسيتوه؟ هو ابو كراعين، ماكو غيره. شفته دا يتمشى في شوارع تل ابيب، بيريز وياه. تقولوا لي مو بيريز مات؟ لا، بيريز هو اللي افتتح قناة الجزيره، لازم يكون موجود مع ابو كراعين في يوم. هذا اليوم هو يوم تكريم ابو كراعين وابو كراعين على ما قدموه من خدمات جليلة وعظيمة الى دولة اسرائيل، والتي من خلالها جسدت التضامن بين المجوسيه والسلجوقيه وخونه الدين والعروبه. شفت بيريز حط اكليل كبير من الورد حول، مو عنق ابو كراعين، حول سيقان ابو كراعين. ليش؟ لان ابو كراعين يمتاز بالسيقان الطويلة، فلهذا السبب اكليل الورد خلوه برجليه، ما خلوه براسه، لان براسه جره وعقاله وخلوه برقبته، والعاقل يفهم. سلام عليكم.